بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدي متابعي قناة ملعب مصر في كل مكان، معكم سيف الدين وحلقة جديدة. في البداية طبعا اشترك في القناة وفعل الجرس ولايك وكومنت وشير. اعتذر طبعا عن ان انا خدت فترة غياب كده وما عملتش الحلقة اللي كنت المفروض يوم الحد، بس ان شاء الله خلاص انا هنسهلكم النهاردة وهنكمل. فالنهاردة ان شاء الله حلقة الدوري المصري ومش دوري المحترفين. يلا بينا نبدأ اخبار سريعة كده ونطمن. بسبب واقعة في حصلت يعني في الزمالك، فهيتم تغريم حسام عبد المجيد 200 ألف جنيه. خلاص بلدية المحلة حلوا مشكلتهم وهيلعبوا في ملعب غزل المحلة. أما عن أحمد سامي اللي اتصاب في لقاء بيراميدز والزمالك فده خد 4 غرز. أما عن إسلام عيسى طبعا احنا عارفين انه كان مصاب من نهاية الدور الثاني في الموسم اللي فات، فلسه ان شاء الله قدامه شهرين لحد ما يرجع تاني للملاعب. وعمر سيد معوض طبعا ده لاعب في الاهلي، طبعا في الشباب، ولكنه حاليا في فترة معاش. المهم اتصاب بقطع في الرباط الصليبي. طيب نركز بقى عشان من اول اللي جاي ده وفي حاجات كده مهمة هقولها. طبعا زي ما واضح قدام حضراتكم هو في الغلاف بتاع الفيديو، شركة ليبتون تعاقدت لرعاية الأهلي لمدة 3 مواسم. تعالوا بس نشوف كده ايه الأوضاع داخل نادي الإسماعيلي. الناس شايفة إن في الإسماعيلي الشكوى الوحيدة المقدمة هي شكوى نور الزمان الزموري اللي هو حاليا موجود في الدوري المصري على ما أتذكر في الجونة أو يمكن في بلدية المحلة. المهم الشكوى دي ب600 ألف. تمام، 600 ألف أو 600 وشوية يعني. طيب نكمل. في شكاوى تانية موجودة. نادي الرفواري اللي كان الإسماعيلي أخذ منه اللاعب كوليبالي مقدم شكوى، والمفروض الإسماعيلي هيدفع 90 ألف، غير كمان 62 ألف لمدربهم السابق جاريدو، غير 137 ألف بتوع طبعا اللاعب شيلونجو. وكل الأرقام دي بالدولار، فالإجمالي 800 تقريبا 92 ألف. طبعا بالزيادات فتقريبا كده $1,000,000، وده كده ممكن يأثر على القيد في شهر يناير. تمام كده وضحت انا الحاجات هي الخاصة بالإسماعيلي. عندنا ايه تاني بقى؟ سيد عبد الحفيظ، اخر الاخبار المعروفة عنه طبعا رحيله عن إدارة الكرة في النادي الاهلي، وده مش هتكلم عنه ولا هقول رأيي فيه ولا هقول حتى رد فعل الجمهور. وانا بدور في تويتر لقيت الصفحة الرسمية بتاعت قناة ابو ظبي الرياضية بتعلن انهم تعاقدوا معاه ومعاهم كمان مذيع تاني عشان يديروا الاستديوهات التحليلية الخاصة بإيه؟ الدوري الأفريقي، السوبر ليج، اللي إن شاء الله هيذاع على القنوات المجانية المفتوحة. طب سريعا هقول لكم العقوبات بتاعت الجولة الأولى، وده عشان مهمة بالنسبة لي شوية. بالنسبة للأهلي والمصري فالعقوبات واحدة، 20 ألف عشان خاطر تأخر القايمة، 20 ألف عشان خاطر السباب الجماعي، ده الفريقين. فيوتشر 20 ألف عشان خاطر المفروض برضو الفريق اتأخر 5 دقايق في النزول. وتم إيقاف باهر المحمدي ومحمود علاء مباراة واحدة للطرد. تغريم مدحت عبد الهادي 20 ألف جنيه وإيقاف ماتشين بسبب سلوك الغير رياضي، و20 ألف جنيه على نادي الزمالك بسبب سباب الجماهير. طيب
إيقاف 4 ماتشات وغرامة 20,000 جنيه بسبب آم، السباب برضو والمشادات اللي حصلت على مين بقى؟ فيليب بيريز مدرب المساعد بتاع نادي بيراميدز، وعلاء الدين محمد رجب، او تقريبا اسمه احمد علاء الدين محمد رجب، مش متأكد بالظبط، ولكن هو مدرب الاحمال بتاع الفريق. بس كده. مدرب نادي بيراميدز في احتمال يروح نادي مارسيليا. محمد عبد الناصر لاعب نادي المقاولين العرب 2006 انتقل في فترة معايشة في ريال بيتيس. طب بس كده اخر خبرين بقى اختم بيهم. خبر مش متأكد ان كنت قلته في الحلقة قبل كده ولا لا، بس فاركو تعاقد مع محمد نديم حارس مرمى نادي الزمالك سابقا. طيب، الخطيب هيروح يتفرج على الكلاسيكو الفرنسي. بس نكتفي بدول. ان شاء الله الحلقة الجاية يكون فيها اخبار حلوة. اشترك في القناة وفعل الجرس ولايك كومنت وشير، وتابعوا معانا حلقة دوري المحترفين ان شاء الله يوم الجمعة او السبت. سلام.